قبل ما نمشي للخدمة نقول لكم حاجة وحده ونسد هذا المشقوف ديال التليفون. العقوبات اللي خرجتها الكاف اقبح من الفعايل اللي دارتهم السنغال في النهائي. ديك فعايل السنغال تصدمنا فيهم، ولكن هاد العقوبات كتجيب الشلل. هنا ما كاين لا افريقيا لا زمر، وهنا القارة الافريقية اللي كانت كتحل فمها على القجع ها هو بان لكم ما كيدير لا كولاس لا قوجاعه لا غرف مظلمة. هنا ما عرفنا شكون هو الظالم شكون هو المظلوم. حسبنا الله ونعم الوكيل. ونعاود نقولها للسي فوزي القجع، ما تبقاش تنظم لينا كاس افريقيا في البلاد. بينتي ليهم باننا دخلنا ايرادات، صلى على النبي، خليهم هما دابا ينظموا وديك الساعة يعرفوا الفرق. وحتى كاس العالم ال e-visa اللي خديتها باش نمشي للميريكان نمشيها انا غير سياحة، نمشي نتفطح. كان شي fan zone تبارك الله، ما كانش راني مفطحه تما ورجع في حالاتي. الحرقة وشجاع وطلع ونزل، لا بركة صافي. بان العربون في كاس افريقيا، انا الحضور صافي مابقاش نحضر. هادشي كامل الا كانت فيه مصلحة البلاد سياسيا على ود شي حاجة نحن معاها، ولكن ما بقاوش ديما مقجوجين، ما يبقاوش ديما لاويين لينا الدراع ولا واه. وتمثيل المغرب في كاس العالم غيمثل راسو، ما يمثل العرب، ما يمثل لا افريقيا. المغرب يمثل المغرب. Peace.